اهلا وسهلا ومرحبا. قال لك كاين جماعة قال لك يا ودي عاود تصور لنا هذا 308 308. ها رانا صورناها لكم، فيها زوج براشيك مسبوقين صح. تبعوا معايا عزيزي المشاهد، كريس الله يبارك، صلاة النبي، نظيفة نظيفة. وهذو صوالح الزقايق هذو اللي هنا كاع يخدموا، هذو كاع كاين الله يبارك. essence فيها محرك essence، كروسه نظيفة، لا تخباش لا تقطع الداخل لا والو. افتح ال capot شيخ بوكاز الله، ولا خلي ذاك نفتحو، اصبر اصبر ذاك نصوروه ومن بعد نعاودو نفتحوه. ماشية 289، قريب 300,000، راه 2008 2008. هذو الصوالح كاع يخدموا، هذو كاع يخدموا هنايا 2009 صح. صالوها ثاني هنا الله يبارك، ماهوش مقطع ماهوش مواسي ماهوش عامل. السبيقه ما خلف الاخرين ما كانش، البراشيك برك زوج. واحد جاني قال لي هذو راهم مسخين، هاي يتقاسلوا، هذو يتقاسلوا ما فيها والو. نحهم برك ندير لهم lifting، وانا انسان عواد صور، لا درت لا قسالتهم السما نضرب حتى الصيف جايبه تنشف، ولا اضرب عليهم قبار كيما هذا الله يبارك فيهم. قلت لك البراشيك زوج مسبوقين، ال suspension تاعها تركب الداخل ما تسمع والو، ما تسمع حتى هي تقربيعه، ما تسمع تخربيشه والو والو. pare-chocs l'arrière جاب لي ربي ماهوش. ها ايوا هذه اللي راهي عندنا هنايا، اللي يحب يجي مرحبا به. السومه تاعها تاع الزينة، السومه الزينة والحلوه 110. هاي على بالي في السوق راهم قالين ويسوون 130 140 كاين حتى 150 نظيفة. وهذه راهي essence، هي كون جات مازوت راه تسوى حتى 160 الزينة. هاي عزيزي المشاهد، كوعطاها ثاني زينين نظاف. افتح لي capot ذاك الله يفتح ليك. الموتور تاعها essence، المحرك نتاعها essence. خيرات ربي ثاني ماهوش مخلط بزاف، ما فيهش المشاكل. فيها ال compresseur، فيه رايحة له الرناك هذيك la poulie هذيك، شري لها la poulie وبط على روحك. زيد الامورات الاخرى كاع راه باينة، مانيش عارف لا تسمعوا فيا ولا والو، راه الريح يضرب. الصحة. وش الحاجة الاخرى اللي حنقولها لهم ثاني؟ الاخر عندنا مشكل احنا يا في الرادياتور، يا في الرادياتور، يا اما في الترموستا، يا اما في كاش مشكل واحد اخر. المهم عندنا مشكل فيها بصح ماهوش اللي دار الموتور يدور شعره. سكر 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 حبيبي سكر. للبيع والتبادل اللي عنده كاش حاجة ثاني نبدلوا له، بصح ماشي تجيب لي كروسه تاع 30 وتقول لي ب 60. ثاني الانسان راه ثاني فهمتني عزيزي المشاهد، انا راني ندير لك فيها ريال، انا راني طلعت الكروسه بالسومه والناس قاعد تشوف فيها. انت كتعود جايب لي كروسه وحاب تبدل لي، مهما كانت اي كروسه تجيب تبدل لي بها نبدل لخويا، بصح مش كروسه تاع 40 ولا 50 تقول لي ب 70، فهمتني؟ اصبر نشوف الماله تاعها ثاني نظيفة لاباس بها. اروح شد ليها اروح حبيبي الله يفتح عليك. هنا ثاني الضرب ما كانش، قلت لكم والو ما خرج البراشيك الله يبارك. حتى تاع الكر هذاك كي تطيح en panne نديرلها طارفه. هذا ها وين تدحيه من قدام ولا من اللور؟ تدحيه في فهمت ويجي هنا عنده هنا عنده نتاع هنا تدحيه وتجبد به، دير طارفه، تحب يسحبوك تحب تسحب وانت خير. ربي يحفظكم ان شاء الله. الله يرزقنا الله يرزقنا الحلال ان شاء الله. ربي يحفظكم والسلام عليكم.